السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم شباب جبتلكم مقطع جديد، هو مقطع عبارة عن أحد مشتركين القناة قال لي إنه سوي شرح عن هكر لعبة أجاريو، يعني هكر تشوف الأعداء من البعيد. قلت له قريبا أخي، عن طريق برنامج اسمه xMOD موجود على الاندرويد والايفون. راح نبدأ على شرح البرنامج. الحين نفتح برنامج xMOD، يعني الخطوات في الاندرويد والايفون نفس الخطوات. نفتح برنامج xMOD، والحين ننتظر شوية حتى يفتح البرنامج. نضغط على لعبة اجاريو، بعد نضغط هاي الكلمة install، يعني تثبيت ال mod، حتى تنتظر 5 دقائق حتى يثبت ال mod. بعد نضغط على كلمة launch حتى نفتح اللعبة من البرنامج حتى يتم تفعيل الهكر. بعدها حتلاقي هذا الفضائي من شركة xMOD، يعني هو الشعار مالتهم. من هذا الفضائي تقدر تتحكم بالاعدادات ال mod او الهكر. الحين ننتظر حتى تفتح اللعبة، والحين نضغط على xMOD، نختار ال zoom المناسب. انا حاليا اختار 5، اللعبة تعطيك zoom 2، بس انت راح تغيره نخليه 5. شاهد ال zoom، شاهد ال zoom، يعني تقدر تشاهد مثل هذا الكبير كثير كبير. انا راح اتخبى بالهون، اسويه مثلا 8، شوفوا تغير كثير. اسويه 3 راح يتغير. الحين هذا جاء اخذ فيه وتفجر. شباب المهم لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.